السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هذا الفيديو رقم واحد شابيتر نيميرو دو لا بارتي نيميرو دو ديال لا جي ار اش من المادة ديال ليكونومي اي اورغانيزاسيون ادمينستراتيف دي زونتربريز دوزيام باك سيونس ايكونوميك اي سيونس دو جيستيون كونطابل. الوغ بعد ما تعرفنا في الشابيتر الاول على لا ديفينيسيون ديال لا جيستيون دي ريسورس هيومان وكذلك les domaines de la GRH. Dans ce chapitre, on va voir et on va traiter les relations humaines dans l'entreprise. هنا غنتعرفوا في هذا الشابيتر على العلاقات البشرية الإنسانية الاجتماعية داخل واحد لونتربريز، يعني واحد المنظومة، واحد لورغانيزاسيون، واحد السوسيتي، سميوها كيف ما بغيتو. الوغ ملي كنهضر على اونتربريز كنهضر على واحد التجمع بشري، يعني واحد البلاصه اللي كيكونوا فيها مجموعه ديال الناس اللي كيخدموا لو بوت و لوبجيكتيف د لونتربريز، الهدف ديال الشركه. الوغ هاد الناس هادو في العلاقه ديالهم اليوميه كيكون واحد الحوار، كيكون واحد نقاش، تواصل. الوغ هاد النقاش وهاد التواصل اللي كيكون او سان دون اونتربريز كيتسمى لو ستيل دو كوموندمون. الوغ دابا غنتعرفوا على واحد لا ديفينيسيون ديال ستيل دو كوموندمون وغنشوفوا الانواع ديالو. الوغ لو ستيل دو كوموندمون ولا اللي كيتسمى ايضا لو ستيل دو مانجمنت est une méthode dans laquelle le dirigeant gère ses ressources humaines. هي واحد الطريقه اللي من خلالها المسير ديال ديك لونتربريز كيسير بها لي ressources humaines ديالو، الموارد البشرية ديالو، يعني لي بيرسونيل ديالو. Il s'agit donc d'une création et instauration d'un bon climat social. يعني مادام هاد لو ديريجون كيهتم بالجانب التواصلي داخل لونتربريز الا وكيأكد وكيرسخ على واحد البون كليما سوسيال، على واحد الوسط، يعني على واحد الجو ديال الخدمة اللي كيساعد لي بيرسونيل على الاداء ديال الوظيفه ديالهم، كي repose sur le dialogue. هاد لو ستيل دو كوموندمون كيعتمد على الحوار، يعني لو ديالوغ، لا كومونيكاسيون، التواصل، et la participation de tous les partenaires sociaux، يعني والمشاركه ديال كاع الشركاء الاجتماعيين. الشركاء الاجتماعيين شكون هما باغ اكزومبل les apporteurs de capitaux، الناس اللي كيجيبوا لنا رؤوس الاموال، les personnels، les banques، l'état، etc. C'est-à-dire l'entreprise donne une importance aux relations sociales. يعني هنا كنهضر على واحد لونتربريز اللي كتعطي اهميه للحوار الاجتماعي والعلاقات الاجتماعيه داخل لونتربريز. الوغ هاد لو ستيل دو كوموندمون فيه انواع، عنده انواع، وكل نوع عنده خصائص ديالو، دي كاركتيرستيك سبيسيفيك. جمعتهم هنا في هاد الدوكيمون اللي سو فورم دان طابلو. حاولت انني ندير طابلو باش توصل لكم المعلومه بشكل واضح. الوغ هنا في هاد لو طابلو عندي لي ستيل، 4 ديال لي ستيل دو كوموندمون: autoritaire، paternaliste، démocratique et participatif. وكيف ما قلنا chaque style عنده دي caractéristiques spécifiques، من ناحية ديال prise de décision، يعني اتخاذ القرارات، من ناحية ديال la confiance، الثقة، ومن ناحية ديال la motivation، ديال التحفيز. الوغ غنتعرفوا على كل ستيل ولي كاركتيرستيك ديالو. نبداو بالستيل الاول. لو بروميير ستيل دو كوموندمون عندنا لو ستيل اوتوريتير، سلطوي. هنا في هاد لو ستيل هذا لا بريز دو ديسيزيون، اتخاذ القرار، من عند من كتكون فقط من عند لي ديريجون، المسيرين. يعني ان لي بيرسونيل ما عندهمش الحق انهم يعطيو الراي ديالهم بالنسبه للقرارات اللي كتكون ديال لونتربريز. بالنسبه لا كونفيونس ابسونت، انعدام الثقه، ما كتكونش الثقه ما بين لو سوبيريور هيرارشيك وما بين لي بيرسونيل ديالو. بالنسبه للتحفيز بيان سور ما كيكونش،
حيت كيكون عندنا دي سانكسيون عقاب. ندوزو لدوزيام ستيل، عندنا لو ستيل باترناليست. باترناليست كيكون قريب لوتوريتير، بحيث ان لا بريز دو ديسيزيون كتكون فابل. يعني بارفوا كندخلو معانا لي بيرسونيل في اتخاذ القرارات، ولكن كتكون بواحد النسبة ضعيفة بزاف، والثقة هنا كتكون غولاتيف نسبية. يعني ما كتكونش واحد الثقة اللي قوية، وما كتكونش انعدام الثقة بصفة نهائية. بالنسبة لا موتيفاسيون عندنا دي سانكسيون بلوس كو لي ريكومبونس. يعني هنا كيكون عندي لي ريكومبونس، يعني لي ديريجون كيكافئوا بارفوا لي بيرسونيل ديالهم، ولكن لي سانكسيون كيكونوا غلابين، كيكونوا كتر من لي ريكومبونس. بالنسبة للتروازيام ستيل عندنا لو ستيل ديموكراتيك، يعني ديمقراطي. في هذا لو ستيل هذا عندنا لا بريز دو ديسيزيون كتكون من طرف لي ديليغي اي لي كولابوراتور. لي ديليغي يعني بحال نقولوا مثلا واحد المجموعه ديال لي بيرسونيل كيكون واحد هو الناطق الرسمي بالاسم ديالهم، بحال مثلا في واحد لاكلاس كيكون المكلف ديال القسم. او بريز ابري كونسلطاسيون، يعني هنا سوا لي ديليغي المكلفين على لي بيرسونيل هما اللي كياخدوا القرارات، او لا كتكون واحد لا كونسلطاسيون، يعني لونتربريز هي اللي كتاخد القرار، ولكن كتشاور لي بيرسونيل ديالهم. بالنسبه للثقه حاضره كاينه في لونتربريز بريزونت. اما بالنسبه لا موتيفاسيون لي ريكومبونس سورتو، يعني كيكونوا عندنا مكافآت يعني من طرف لونتربريز لي بيرسونيل ديالهم. اخر ستيل دو كوموندمون هو لو ستيل بارتيسيباتيف تشاركي. الوغ هنا بالنسبه للبريز ديال الديسيزيون اتخاذ القرارات il est partagé entre les dirigeants et les collaborateurs، يعني سواء من طرف لي بيرسونيل سواء من طرف لونتربريز، يعني كيف ما كاينش مشكل. بالنسبه لا كونفيونس اي فورت، يعني الثقه قويه ما بين لي ديريجون و لي بيرسونيل. وبالنسبه لا موتيفاسيون سي لا بارتيسيباسيون او ريزولتا دو لونتربريز، يعني هنا لونتربريز كتقدر انها تدخل معها لي بيرسونيل وتشاركهم حتى في الريزولتا ديالها. يعني مثلا الا بغيتي تحفز لي بيرسونيل ديالك وانت عندك لو ستيل بارتيسيباتيف، مثلا كتقول لهم الا حققنا مثلا واحد لو شيفر دافير ديال 1 مليون دو درهم، راه كل واحد فيكم عنده مثلا 1% من الريزولتا. يعني هنا كيكون واحد النوع ديال لا موتيفاسيون، واحد النوع ديال التحفيز لي زونتربريز، وبالتالي غتخليهم انهم يكونوا مرتاحين، وغيكون عندك واحد لو بون كليما سوسيال، وكذلك غيخدموا لوبجيكتيف ديال لونتربريز يعني بكل ما في وسعهم. الوغ كنتمنى انني نكون وصلت لكم الفكره مزيان، ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي. لا فيديو بروشين ان شاء الله غندير لكم دي زيكزيرسيس على هاد لا بارتي.